الكليان المغربي ما عمرك غادي تقنعو، ترده هو اللي خايب. وهذا الشيء لاحظته هذا من خلال التجربه ديالي في المجال ديال التوصيل هاد 3 سنين هذه. تخيل معايا الكليان ماشي يبغيش يقول لك لا انا هذيك الحاجه ما بقيتش باغيها، ما عندوش قانون ديال الرفض. الشخصيه ديال الكليان المغربي في البيع والشراء كايناش ما حاضراش الا القليل. الناس اللي متثقفين، الناس اللي واعيين، تعيط عليه الو السلام صافا مزيان ما بقاش باغي الحاجه، تقول خويا انا ديك الحاجه راه ما بقيتش باغيها، بلا ما تبرز راسك وتبرزني كل مره بليزا. عاود كاينين ناس اخرين كتبقى تصوني عليه النهار كامل ما تيجاوبكش، النهار الثاني النهار الثالث من بعد تيتواصل مع الفوندور اطار ديال السويفي تقول لي الو خويا راه فوالا راه ما دوا معايا حتى واحد وما صوني عليا حتى واحد، انا راه مازال باغي ديك لاكوم. ملي تنعاودو حنا نبغيو نصوني عليه تلقاو انه بلوكا النمره ديال الليفرور. دونك هنا تنطيحو في واحد الاشكال ديال اننا خصنا نقنعو الفوندور اللي خدام معاه. صيفط ليه السكرين ديال لي زابيل، الفوندور باغي غير لا كوموند تليفرو، من حقه انه باغي يربح، حتى حنا باغي نربحو. رابح اخوان الله يعطيكم الخير. راه الكليان ماشي ديما هو اللي على صواب. كاين في بعض الحالات كاينين شي الوافريه الله يهديهم اللي ما تيديروش خدمتهم في واحد الاطار معين، الطريقه الصحيحه اللي خصها تكون بها. داكشي علاش راه ماشي كلشي بحال الكليان المغربي راه ما تيقدرش يقول لا، يخليك تبقى تصوني حتى تعيا تعبر على اللا ديالو. وهادشي اللي كاين الدراري. طلع ليا في راسكم، بون كوراج لكم.